يا نبي الحبيبة في هواك العظيم. يا نبي الحبيبة في هواك العظيم. جئت رحمة للعالمين هدى، وأنرت النور في قلوب الورى، بثثت الأمل في ظلمات الدجى، وعلمت كل مبك كيف ابتسم. ضممت عليا إلى صدرك، واتخذته حبيبا لك طاهرا. من أحبه قلبك الشريف، أحببناه داخل القلوب ساكنا. يا نبي الحبيبة في هواك العظيم. يا نبي الحبيبة في هواك العظيم. أحرق قلبي يا رسول في هواك، وأفدي روحي يا رسول في هواك. عندما رفع اللواء يوم خيبر، أدى أساد الله حقه بثبات. كان الضرب خالصا لوجه الرب، وكل خطوة علمتنا الإخلاص. حين بصق العدو على وجهه الطاهر، كف نفسه في الحال عن الغضب. انتفضت السيف لأجل رب العالمين، وأبعد الهوى عن قلبه الطاهر. هذا درس حب علي ويقين، أن يكون العمل خالصا لرضا الرب. روحي فداك يا رسول الله، وأنفاسي كلها تحنو إليك. مالي ووقتي كله فداؤك، أنا رهن إشارتك ورضاك. أجعل نفسي ترابا تحت قدميك، لأفنى كلي في محبتك. يصرخ القلب بصوت واحد، يا رسول الله، يا رسول الله. يا نبي الحبيبة في هواك العظيم. يا نبي الحبيبة في هواك العظيم. أحرق قلبي